هاي يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في حلقة النهاردة هعمل لكم ريفيو عن كتب الساينس والماس بتاعة تالتة اعدادي 2025. هقول لكم شريتهم بكام، ايه افضل الكتب اللي ممكن تشتروها لتالتة اعدادي في الساينس والماس. كمان هديكم مجموعة من النصايح للمذاكرة بصفة عامة، نصايح من الاوائل يعني هتفرق معاكم جدا جدا في حوار المذاكرة. فدلوقتي يلا نبدأ. نبتدي اول حاجة بكتاب الماس. كتاب الماس يا جماعة انا شارياه من المعاصر، هو بجد بجد احسن شركة بتعمل كتب الساينس والماس بتاعت اللغات، يعني رهيبة فعلا. تنظيم وكواليتي وكل حاجة، هي المعاصر بجد هي احسن شركة تشتروا منها الساينس والماس. ويعني والانجليش برضو، يعني عشان ايه ابقى صريحة معاكم، انا بجيبهم دايما الساينس والماس بيكونوا من المعاصر، وحقيقي حقيقي ما بيطلعش منهم الامتحان من الشرح بتاعهم ومن الأسئلة بتاعتهم. الكتاب بيتكون 4 كتب، يعني هما المين بوك اللي هو بيكون فيه الشرح، والاكسرسايز بوك اللي بيكون فيه التدريبات، وكمان بيكون الجايد انسر اللي هو بيكون فيه حل اللي هي الاجابات بتاعت الاسئله بتاعت الثلاث كتب اللي فاتوا. اول حاجه احلى حاجه فيه ان هو بيديكي في كل كده درس متقسمين، وبيديكي في كل درس حاجه اسمها تراي باي يور سيلف. ده بتمتحني فهمك لكل جزئيه في الدرس. دي حاجه حلوه مش موجوده في الكتب التانية. المعلومات متقسمة، أول ما بتبقى فيه معلومات مهمة بيقولك ريمارك، تذكر، مش عارفة ايه، مقسم لك الجبرا لوحدها والجيومتري لوحدها، يعني الهندسة لوحدها والجبر لوحده، والستاتستكس لوحدها اللي هي الإحصاء أعتقد لوحدها. فعشان كده الحاجات متنظمة. ده بالنسبة للمين بوك، شرحه خطير يا جماعة. الاكسرسايز بوك جميل جدا، نفس الفكرة. والحلو اللي فيه ان هما عاملين تدريجة معينة للأسئلة، يعني أول حاجة بنبتدي من السهل لحد الصعب. وفي for excellent pupils اللي هي بتبقى أسئلة للطلاب اللي هما بيبقوا متميزين شوية. الأسئلة دي حلوة جدا وبتفرق برضو في الامتحانات، أول ما بتتدربوا عليها بتقوي عندكم الفهم، لأن الماس طبعا زي ما انتوا عارفين محتاج فهم مش حفظ. وهنا مكتوب remember و understand و apply، يعني مقسم لكم كل سؤال بتبقى جنبه اللون بتاع واللون ده بيدل على شيء معين. فعشان كده بجد انا بحب قوي قوي في المعاصر في الماس، سوري، الكتاب المعاصر بيبقى متنظم وبيبقى حلو. وكمان كمان في الكتاب الثالث اللي هو اسمه ايه يا ربي، اللي هو النوت بوك، بيكون فيه امتحان accumulative test على كل درس. يعني كل درس بعد ما تخلصوا بيكون عليه 2 accumulative test بيقيس اختباركم، والاتنين دول برضو هتلاقوا حلولهم في الجايد انسر. لو مش بتاخدوا دروس مثلا، او لو مش محد بيصحح لكم، هتقدروا كمان تصححوا لنفسكم بمنتهى البساطة. وفي كمان على كل وحدة بيبقى فيه تيست برضو، فده شيء كويس جدا. وبيبقى فيه الامبورتنت كويستشن، بيحط لكم الاسئله المهمه اللي بتيجي دايما في امتحانات اخر السنه. وزي ما انتم شايفين الجايد انسر فيه اجابات لكل الاسئله اللي موجوده في الثلاث كتب اللي فاتت، وحجمه صغير يعني عشان ايه ما ياخدش مساحه كبيره. وطبعا كتاب المعاصر غني عن التعريف ومتوفر في كل المكتبات في كل المحافظات. بالنسبة بقى انا شارياه بكام؟ شارياه يا جماعة بالظبط ب277 جنيه، زي ما مطبوع على الكتاب، زي ما المكتبة بيعهولي. وكمان في مكتبات كبيرة بتكون عاملة ديسكاونت وكده، فانتوا الحقوا الخصومات هتفرق معاكم. دلوقتي بقى هنخش على تاني كتاب، وهو كتاب الساينس برضو يا جماعة من المعاصر، لأن قلت لكم الساينس والماس للغات أحلى حاجة فيهم المعاصر. عن تجربة من أول ما بقيت باخد الساينس والماس برضو من سنة أولى، برضو أنا ماشية في المعاصر. جميل جدا جدا، مقسم لكم طبعا الوحدات، وكل وحدة كاتب الدروس بتاعتها عشان تبقوا عارفين كده نبذة مختصرة عن المنهج قبل ما تبتدوا تذاكروا. وطبعا المعاصر بيحط صور، دي شيء كويس. بيهتم قوي قوي بالقوانين، بيعمل لكم اختصارات كده للقوانين. بيبقى فيه مسائل اللي هي الميجرنج يونتس اللي هي وحدات القياس، برضو بيهتم بيها وبيكتبها. الديفينيشنز، وبيديكم حاجه شبه برضو التراي باي يور سيلف، انتوا بتحلوها بعد كل جزئيه كده عشان تختبروا فهمكم لو انتوا فاهمين النقطه دي ولا مش فاهمينها. وطبعا التدريبات بتاعته كتيرة وبرضه منظمة. واحلى حاجة فيه ان هو بيعمل سامري على الدرس، على كل درس بيبقى عامل ملخص للامبورتنت بارتس الموجودة في الدرس ده، يعني بيديكم ملخص على الجزئيات المهمة الموجودة في الدرس ده. وبرضه بيبقى فيه اسئلة اكتر اللي هي بتاعة الفهم دي، مش بحلها صراحة كتير، بس يعني هي عشان هي مش بتيجي كتير عندنا في الامتحانات، فمش بهتم ان انا احلها.
ده المين بوك اللي فيه هنا برضو النوت بوك ده. بيكون فيه ورك شيت على كل درس، بيكون فيه 2 ورك شيت على كل درس تقدروا تحلوهم، وبيبقوا برضو موجودين الحل بتاعهم في الجايد انسر. وكمان المعاصر من الحاجات الحلوة اللي فيه ان هو في الساينس، يعني ان هو بيديكم مراجعة على كل وحدة، كل سؤال والاجابات بتاعتها، يعني الجيف ريزون، كل اسئلة الجيف ريزون مكتوبة واجاباتها، المقارنات، القوانين، الديفينيشنز، كل الحاجات دي بتبقى مكتوبة ومتلخصة، بحيث انكم في المراجعة ما تضطروش تراجعوا تاني من المين بوك، هتركنوه وهتبتدوا تشتغلوا بس على النوت بوك فيه كل حاجة انتوا هتهزوها. وبيفرق معاكم قوي قوي المراجعة دي صراحة، وبيدي بروبلمز، امثلة على البروبلمز، وبيدي الميجرينج يونتس يعني، والامبورتنت جرافس، الناس اللي بتتلخبط في الجرافس اللي هي الرسومات تقريبا اللي هي بتبقى موجودة دي برضو موجودة. وجاي معاه مسطرة، يعني انا دلوقتي مش مدركه اهميتها صراحه لسه ما اعرفش عشان لسه ما بداتش اذاكر المنهج. والجايد انسر، وكمان جاي معاه اللي هي الرسمه دي اللي هي بتيجي تقريبا كل سنه برضو، تبقى ريليتد بدرس معين يعني، بنبقى ممكن نحتاجها او مش بنحتاجها عادي. هو ده كتاب الساينس. بجد يا جماعه حلو قوي، والكواليتي بتاعت الورق حلوه. بالنسبه بقى لشاريها بكام، انا شاريها ب270 جنيه. زي ما قلت لكم برضو كتب المعاصر متوفره في كل المكتبات، فتقدروا تشتروه من اي مكتبه انتوا عايزينها. دلوقتي بقى هقول لكم على مجموعة من النصايح لو طبقتوها في مذاكرتكم هتفرق معاكم جدا جدا، نصايح من الأوائل يا جماعة صدقوني. أول حاجة ذاكروا أول بأول، ما تركنوش المواد بتاعتكم، يعني كل يوم لازم تخصصوا وقت للمذاكرة. أنا مش بقول لكم ذاكروا 5 ساعات و7 ساعات والكلام ده، لأ، ذاكروا على قد طاقتكم وما تكتروش عن مادتين في اليوم. لو مادتين اديتوهم الأهمية وركزتوا فيهم أحسن من تذاكروا 5 مواد وما تفهموش منهم حاجة، مش بالكمية، بالفهم بتاعك للدروس اللي انت بتذاكريها. بالنسبه بقى نصايحي بقى في الساينس مثلا، في الساينس لازم تهتموا بانكم تحفظوا الكلمات، لان الكلمات الانجليش لازم تحفظوها، وتسمعوا مع حد يكون شرحه كويس، لان الساينس يا جماعه تراكمي. بالنسبه بقى وتحفظوا الساينس عايز حفظ وفهم، لكن الماس محتاج فهم بس، يعني بتبقى جزئيات الحفظ فيه دي بتبقى قليله جدا، وبقى معتمد اكتر على الحفظ وانك تدربي ايدك على المسائل. يعني في الماس حلي، كل ما تحلي اكتر كل ما الفهم وفهمك للمسائل وللموضوع يبقى احسن. يعني انا بالنسبه لي في الماس حلي كتير، وفي الساينس حلي واحفظي الكلمات الموجودة عندك، لان احنا طبعا بيكون عندنا definitions و scientific terms وحاجات كده المفروض نقعد نحفظها، عشان كده لازم تحفظيهم من اول السنة. وبس كده، ده كان فيديو النهاردة، اتمنى تكونوا استفدتوا منه. ولو حابين اعمل لكم ريفيوهات على الكتب التانية وطريقة مذاكرتي لكل مادة قولولي في الكومنتس، وانا ان شاء الله هعمل لكم الفيديوهات اللي انتوا تطلبوها. وبس كده، لو دي اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناة، وباي.